شنو رايك بالهذا اللي يحب شخص وما يقله، ابدا ما يقله، وكانما يحبه من طرف واحد؟ الامام علي السلام الله عليه يقول اذا احببت شخصا يعني سولف له الموضوع. سولف بمشاعرك اتجاهه. زين، برايك اصعب مرحلة بالحياه؟ اصعب مرحلة الحب من طرف واحد اكيد. لياحد ظل ساكت واكتمه بصدري. لياحد ظل ساكت واكتمه بصدري واحط مية قدر للما اعرف قدري. اصعب مرحلة من يمر بيها انسان من يحب بشر والبشر ما يدري. فمن تحب انسان وهو ما عنده علم. خلينا نسمع ابو ذيه. انا خادم الاكبر. لا، العفو. انا بي الغلط يا ترف حاشاك. الله. السبب ما ادري دليل منين. حاشاك. الجارك رحت عم تبيع حوشك الثمن، بيعت كلاتي وشمت بيه.